الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا في هذا الفيديو جديد واللي كيتعلق لنا طبعا بأول درس ديال أولى باك، طبعا علوم رياضية أو علوم تربوية، يعني نفس الدرس. درس مبادئ في المنطق طبعا، لا لوجيك. إذا اليوم إن شاء الله نحاول نشوفوا الدرس كامل، يعني جميع الخاصيات جميع العلاقات الموجودة في الدرس، ثم غنشوفوا ثاني مجموعة من التطبيقات أو تمارين على تلك الخواص. إذا عندنا قلنا بروبوزيسيون يعني عبارة في الرياضيات. بروبوزيسيون هي عبارة. غنبداو بواحد الأكتيفيتي باش نفهموها. قالنا هنا ريبوندر أو كيستيون طبعا سويفونت بار فري أو فو. فوالا عندنا هذه عندنا هنا جوج أبارتيان غاسين دو أبارتيان لكيو. عندنا 19 est un nombre premier، est un nombre premier. معروف النمبر برومي يعني يقسم على نفسه وعلى واحد، يعني يديفيزي بار لو ميم اي بار ان. عندنا واحد هنا لا سوم دو دو نومبر امبير est un nombre طبعا امبير، يعني واش مجموع عددين فرديين هو عدد فردي. ثم عندنا هنا اس 12 est un nombre pair. فوالا هادو سو عبارات رياضياتية عندها معنى، غير هي قد تكون صحيحة قد تكون خاطئة. هذه ايتين بروبوزيسيون. بروبوزيسيون يعني واحد عبارة ديسبرسيون، يعني تحمل معنى، عندها معنى. بحال الأولى جذر جوج ينتمي إلى كي. شفنا في السينكيام أن في جذر مشترك علوم أن جذر جوج لا ينتمي إلى كي، ودابا نديمونطريوها في واحد الباراغراف. غاسين دو نابارتيان با كي. إذا هاد العبارة هادي فو، فهي تبقى تين بروبوزيسيون ميم لي فو بروبوزيسيون، حيت العبارة يعني هي جمل ونصوص لها جمل رياضياتية لها معنى، قد تكون صحيحة أو قد تكون خاطئة. هنا 19 est un nombre premier. 19 طبعا كيقبل قسمة على نفسه اللي هو 19، يقبل قسمة على واحد، إذا est un nombre premier. هاد العبارة هادي عبارة فغي، عبارة une proposition vraie. La somme de deux nombres impairs est un nombre impair. دابا خدينا عددين فرديين، مثلا 3 و5. 3 زائد 5 8، إذا كيعطينا نومبر بير. 7 زائد 9 7 امبير و 9 امبير، دونك لا سوم ديالهم كيعطينا 16 بير. وتا بغينا نديمونطريوها يعني في رياضي دابا نبينوا ان لا سوم دو نومبر امبير ايت ان نومبر بير. إذا هذه العبارة فهي خاطئة وهي كتبقى عبارة ايتين بروبوزيسيون. هنا إذا جيت لهاد العبارة اس هادي 12 est un nombre pair، وي لأنه يقبل القسمة على اثنان. هادي ايتين بروبوزيسيون فغي. إذا هاد بي و كيو ار بي كيو ار بي كيو ار اس s'appelle des propositions. Ce sont des propositions يعني عبارات، ميم تكون فو او بيان فغي ايتين بروبوزيسيون. فوس او فغي ايتين بروبوزيسيون. إذا فالعبارة تحمل معنى قد يكون صحيح أم خاطئ، ما يقدرش يكون فيهم جوج صحيح وخطأ معا. إذا شنو هو الديفينيسيون ديال إن بروبوزيسيون؟ وكاين اللي ولا assertion، هادي ار assertion. une phrase mathématique qui soit vraie ou fausse, pas les deux en même temps. با لي دو أم طون. نشرحوها يعني العبارة واحد الفراز جمل ولا نص رياضياتي قد يكون فغي صحيح وقد يكون طبعا خطأ. با لي دو اون ميم طون، ما يمكنش يكون صحيح أو خطأ في نفس الوقت. صافي إما تكون العبارة صحيحة ولا بيان عبارة خاطئة. اون لا نوت يعني الرمز بي كيو ار اس. هادو سون دي بروبوزيسيون. دابا غنشوفو الفقرة الثانية أو لا. نعم الفقرة الثانية عندنا هنا فونكسيون بروبوزيسيونيل. فونكسيون بروبوزيسيونيل الدالة العبارية. إذا خصنا نتعرفوا على الدالة العبارية ولا هي فونكسيون بروبوزيسيونيل، وثم ما الفرق بين العبارة والدالة العبارية. دابا اكتيفيتي 2 عندنا عطاونا إكس ينتمي إلى ار أبارتيان ار تيل كو أن إكس أو كاري موان إكس أكبر من أو يساوي جوج. إذا إلا عوضنا بإكس كيساوي جوج شنو يولي عندنا هنا؟ جوج أس 2 ناقص جوج اللي هي 4 ناقص جوج كبر من زيرو. هذه عبارة
حيت عودنا عبارة صحيحة est une proposition vraie هنا لا عوضنا اكس بان دومي عطينا هي واحد على جوج تو كاري موان ان دومي لا كالكينا هادي عطينا ناقص واحد لربعة ماشي كبر من زيرو سي با سوبيريور تيكال زيرو ايتي ان بروبوزيسيون فوس ولكن شوف لاحظوا هاد الفونكسيون بروبوزيسيون يعني تكون عندها واحد المتغير اما واحد اكس او بيان اكس ايغريك او بيان اكس ايغريك زد يقدر يكون عندها متغير واحد او جوج او ثلاثة او اكثر. اذا هاد ليكسبريسيون اكس ابارتيان ار x au carré moins x supérieur ou égal à 0 s'appelle une fonction propositionnelle. Une fonction propositionnelle. دالة عبارية. طبعا دالة عبارية علاش؟ لأنها contient une variable. Contient une variable. Voilà. x de r وقد يكون deux variables ou bien 3 ou bien 4. إذا العبارة كتكون ما فيهاش متغير والدالة العبارية اللي هي فونكسيون بروبوزيسيونيل يكون فيها متغير واحد أو اثنان أو ثلاثة أو أربعة. من تيكون عندنا متغير بحال هادي اكس او كاري موان اكس أكبر من أو يساوي صفر ولا عطينا الاكس قيمة فالور جوج مثلا هادي ما كتبقاش فونكسيون بروبوزيسيونيل كتولي بروبوزيسيون. إذا دابا ننتقلوا للفقرة الموالية اللي هي طبعا لي كونتيفيكاتور اللي هما المكممات. لي كونتيفيكاتور نكملوها باش تبان لكم الكتابة الفرنسية. لي كيو يو ا ان هنا كاين انتيفيكاتور لي دونك هي عندنا هنا هاد لو كونتيفيكاتور الاولاني هذا اللي هي مقلوبة هي الاولى نشوفوها تقرا بور تو ولا كيلكو سوا. هاهي بور تو ولا كيلكو سوا لكل او مهما يكن pour tout ou bien quel que soit. إذا هاد السامبول هذا مقلوبة s'appelle le quantificateur universel يعني المكمم الكوني on dit مهما يكون أو لكل ولا من الأحسن نقولوا بالفرنسي كيلكو هذا الرمز هذا quel que soit x appartient à r ou bien pour tout x appartient à r x au carré أكبر من أو يساوي صفر. فطبعا pour tout x appartient à r x au carré أكبر من أو يساوي صفر يعني جميع الأعداد المربع ديالها تيكون أكبر من أو يساوي صفر لأن x au carré بوزيتيف. هنا ثاني وحدة أخرى quel que soit x appartient à 1 plus l'infini x facteur x moins 1 supérieur ou égal 0. فوالا إلا كان x كينتمي لواحد بلس l'infini c'est-à-dire x أكبر من واحد. إذا جميع الأعداد اللي ما أكبر من واحد عوضنا هنايا عطينا أكبر من أو يساوي صفر. عوضنا مثلا بجوج جوج ناقص واحد وهنا جوج دونك بوزيتيف. عوضنا بواحد في حد ذاته واحد ناقص زيرو في واحد بوزيتيف. إذا أون دي هنا دائما تحقق هذه العلاقة في هذا المجال اللي هو 1 بلس لانفيني هذا الانترفال 1 بلس لانفيني. إذا أون دي pour tout x appartient 1 plus l'infini x facteur x moins 1 supérieur ou égal 0. إذا هذا هو المكمم طبعا الكوني. غنمشيو دابا المكمم الوجودي لو كونتيفيكاتور اللي هو او مقلوبه وكتعني هنا il existe au moins يوجد على الاقل il existe au moins يعني كاينه واحد العدد تيحقق لنا العلاقه. سنراه مزيان ليكسبريسيون il existe au moins de x بحيث de x de e واحد المجموعه او تيل كو بي لي اكس اي فري. تبع معايا مزيان هذه هي مهمه بزاف نديرو لكم. عندنا l'expression il existe au moins x de e de l'ensemble e tel que p x est vrai نكتبوها بهذه البساطه il existe هاي e مقلوبه x ينتمي الى e p x. ها هي هذه الكتابه هذه بالرموز بسامبول وهنايا بتعبير حرفي بالحروف il existe au moins نديرو e مقلوبه شكون x ها هو مالو de e يعني appartient e P x est vrai هاي P x. هاد E مقلوبة s'appelle quantificateur x existentiel يعني وجودي يعني يوجد بعض العناصر تحقق العلاقة. ونديرو example يوجد x ينتمي إلى R بحيث x ناقص واحد فاكتور x بلس 1 بلس 2 est égal à 0. إذا كاينة بعض العناصر اللي عوضنا بها كتعطينا 0 مثلا عوضنا بواحد واحد ناقص واحد 0 0 في 3 0. إلا عوضنا بناقص جوج هنا ناقص جوج زائد جوج زيرو زيرو في ناقص ثلاثة عوضنا بناقص جوج ناقص ثلاثة عطينا زيرو. دونك إل إكزيست أو موان إكس أبارتيان إر كيحقق لنا هاد العلاقة هنا كاينة تساوي زيرو إكس ناقص واحد عامل لإكس زائد جوج
يساوي صفر. إذا هذا المكمم الوجودي اللي هو كونتيفيكاتور اكزيستونسيال، il existe au moins x appartient يعني يوجد على الأقل عنصر لحقنا واحد، فالعبارة صحيحة. il existe x appartient R، il existe y appartient R بحيث x زائد y est égal à 3. مثلا يوجد نقدروا نعطيو الاكس واحد ونعطيو الايكغيك جوج، واحد زائد جوج ثلاثة. نقدروا نعطيو مثلا الاكس جوج وواحد او ايكغيك واحد، او بيان نعطيو هنا ناقص واحد وهنا 4. المهم il existe طبعا اكس ابارتي ار و il existe y ابارتي ار كيحققنا هاد العلاقة، ولو يكون غير واحد تيحقق فالعبارة صحيحة. هذا هو المكمم الوجودي. إذا حنا شفنا المكمم الكوني كونتيفيكاتور يونيفرسيل، ودابا هنا كونتيفيكاتور اكزيستونسيال. دابا غنمشيو دابا ان شاء الله نكملوا هذه. قلنا قبيله درنا هادشي هذا. دابا عندنا واحده اخرى ديال il existe اونيك، ان اونيك يعني يوجد عنصر وحيد في علامه الاستفهام. هذا علامه الاستفهام كاين عنصر وحيد الذي يحقق العلاقه. il existe un unique l'expression il existe un unique de x de e نكتبوها بحال هكا. il existe نديرو او مقلوبه علامه استفهام يعني عنصر وحيد x ينتمي الى e بحيث تيل كو بي لي اكس اي فري نكتبو هنا بي لي اكس. يوجد وحيد او يوجد عنصر وحيد ابارتي الاكس. فيما يكون عندنا يوجد عنصر وحيد نديرو علامه الاستفهام. يوجد عنصر وحيد اكس ابارتي ال. اذا معناتها هنايا هنا يوجد عنصر واحد il existe un unique x appartient à R بحيث x ناقص واحد كيساوي مثلا ناقص جوج، كيساوي جوج مثلا. إذا شنو هو العدد اللي نعوضو بإكس باش يعطينا جوج؟ نعوضو بثلاثة، ثلاثة ناقص واحد جوج. إذا كاين عنصر وحيد هنا il existe un unique x appartient à R x au carré أصغر من أو تساوي زيرو. حنا كنعرفوا ان اكس مربع دائما موجبه، ولكن فوقاش تكون اصغر من او تساوي صفر. اذا كان اكس يساوي صفر حيث صفر اصغر من او تساوي صفر، اذا كاين عنصر وحيد. دابا غنمشيو هنايا لي زوبيراسيون سور لي بروبوزيسيون، العمليات على العبارات. الاولى عندنا لا نيغاسيون النفي. ها الرمز ديالها بي بار او بيان نون بي، كنديرو بحال هكا اما الصيغه ولا الصيغه. فبي عندنا دوكا اما تكون فري واما تكون فوس لا بروبوزيسيون. ولا نديرو هنا واحد هي فري وزيرو هي خطا. والنفي ديالها لا نيغاسيون ديالها كتكون عندنا اذا كانت هنا فري نفيها فوس، ولا كانت فوس كتولي النفي ديالها فري. حيت الا كانت العباره صحيحه فنفيها خاطئ، ولا كانت عباره خاطئه فنفيها صحيح. نديرو هنايا بعد النفي عندنا مثلا النفي ديال تنتمي لا تنتمي ابارتيان با تساوي ايغال هنا ديفيرون ستريكتومون سوبيريور تولي انفيريور او تيغال يعني اكبر قطعا تولي اكبر اصغر منه يساوي. الا كانت اكبر يساوي اصغر قطعا. هادو بعد هذا كيتسمى النفي ديال هذا، والعكس هذا النفي ديال هذا. سنرى دوني واحد اكزومبل لا نيغاسيون دو شاك proposition en déterminant leur valeur de vérité. يعني نحدو لا نيغاسيون النفي ديالها، وثم نحدو الفالور دو فيريتي يعني قيمة الحقيقة، يعني واش فغي او بيان فو. عندنا هنا جذر 13 واحد بروبوزيسيون بي هادي جذر راسين 13 سوبيريور ستريكتومون سوبيريور راسين 5 بلس راسين 8. إذا إلا بغينا نديرو النفي ديال أكبر غتولي أصغر من أو يساوي. أصغر من غتولي جذر 13 أصغر من أو تساوي جذر 5 زائد جذر 8. بالنسبة لهذه هي 9 على 4 غتولي تساوي 3 على 2 النفي ديالها تساوي. بالنسبة لبي أبارتيان كي غتولي بي نابارتيان با كي. ها هما الرموز وعاد ندرسو الحقيقة ديالهم. بالنسبة للأولانية يعني هنا بي بار قلنا جذر 13 أصغر من أو تساوي جذر 5 زائد جذر 8. حنا كنعرفو أن لاحظوا هنا 5 زائد 8 13. إذا 13 هي 5 زائد 8. حنا كنعرفوا أن جذر أ زائد بي أصغر من أو تساوي جذر أ زائد جذر بي. هذه مهمة هاد الخاصية هذه، جذر أ زائد بي أصغر من جذر أ زائد جذر بي، باش نتأكدوا من نرفعوا المربع لهذا ونرفعوا المربع لهذا وسنرى أن هذا أكبر من هذا. إذا هذه صحيحة. شكون هي هذه؟ بي بار صحيحة. دونك بي إي فوس. هانت بي إي فري دو بي إي فوس.
بالنسبه الاخرى كانت عندنا 9 على 4 تخالف 3 على 2 نفيها تساوي، وهذه فوس. علاش؟ لان 9 في 2 شحال 18، 3 في 4 12، اذا هذا فهذا لا يساوي هذا فهذا. اذا 9 في 2 18، 3 في 4 12، دونك هاد كي بار اي فوس الور كي اي فري. بالنسبه للثالثه كان عندنا بي ابارتيان كي نفيها نابارتيان با، كنزيدو هذا الخط نابارتيان با، وطبعا بي ما كينتميش للكي. اذا ار بار اي فري الور ار اي فوس. ار اي فوس علاش؟ لان حنا كنعرفوا ان بي نابارتيان با لكي، ابارتيان لار. من مورا هذا دابا غنمشيو لا كونجونكسيون. لا كونجونكسيون اللي هي اي هو بالعربيه بي يو كيو، بي اي كيو، ولا نرمزو لها بهذا الرمز هذا بي هاد دلتا كيو. اذا شوف بغينا نعرفوا الصحه ديال هاد بي اي كيو. بي و كي جوج عبارات، غنحطوا الحاله ديال بي والحاله ديال كي باش نستنتجوا بي اي كي. بي قد تكون صحيحه وكي صحيحه، نكبروا هذا باش يبان لكم مزيان. بي تكون صحيحه وكي صحيحه، اولا بي تكون صحيحه وكي خاطئه، ولا بي خاطئه وكي صحيحه، ولا بجوج خاطئين. اما يكونوا بجوج صحاح، ولا بجوج خاطئين، ولا الاولى صحيحه والثانيه خطا، او الاولى خطا والثانيه صحيحه. هما الحالات اللي يكونوا اي باش يكونوا صحاح خاص يكونوا بجوجهم صحاح. تكون بي صحيحه وكي صحيحه، وما يمكنش يكون بي صحيحه وكي خطا اذا راه خطا، ولا تكون بي خطا وكي خطا راه خطا، ولا كان بجوج خطا راه خطا. هو خاص يكونوا بجوجهم صحاح. هاد اي ضروري لكي تكون العباره بي اي كي فغي. il doit تكون بي اي فغي اي كي اي فغي. فوالا نعطيو مثال. عندنا بي او كاري اكبر من او تساوي 10، و بي ناقص 4 ناقص بي اكبر من 0. هاد 4 ناقص بي راه صحيحه لان 4 اكبر من بي، ولكن بي او كاري ماشي كبر من او تساوي 10. نو. اذا هذه عباره خاطئه، وحنا كنعرفوا في اي الا كانت عا وحده خاطئه فالعباره كلها خطا. علاش؟ لان نقولوا هذه العباره بي اي فوس كار ان بي او كاري اصغر من او تساوي 10 اي فوس. اون سي كو pour la proposition doit être vrai، خاص يكون لي دو فري. مادام ان هذه خطا اذا العباره خاطئه. on a بي او كاري strictement inférieur à 10، دونك بي او كاري ما يمكنش هذه العباره هذه راه خاطئه، و الوغ بي غتكون خاطئه. علاش؟ لان هذه خاطئه وحنا عندنا اي. غنمشيو نشوفوا دابا المواليه. عندنا هذه هي لا ديسجونكسيون. لا ديسجونكسيون اللي هي طبعا او ها هي او بي او كي، نرمزوا لها هذه بي هذه كي فيك. اذا غنديروا جدول الحقيقه طابلو دو فيغيتي. عندنا بي و كي، وعندنا بي وعندنا كي، وعندنا بي او كي. اذا الحالة تقدر يكون بجوج صحاح ولا بجوجهم خاطئين، ولا الاولى صحيحه والثانيه خاطئه، ولا الاولى خاطئه والثانيه صحيحه. فهاد او تكون عا وحده صحيحه، على الاقل وحده صحيحه. مثلا دابا هنايا بجوج صحاح اذا العباره صحيحه. كاينه وحده صحيحه هي في الحاله الثانيه، هذه صحيحه وهذه خاطئه اذا صحيحه. كاينه وحده صحيحه هنايا اذا صحيحه. الا كانوا بجوج خطا فهي خطا. اذا بي او كي تكون دائما صحيحه الا اذا كانت بي وكي خاطئتين. تكون العباره بي او كي صحيحه دائما الا في حاله واحده، اذا كانت بي خاطئه وكي خاطئه. نعطيو اكزومبل. عندنا السينيس دو بي على جوج كيساوي لنا واحد، او السينيس ديال بي كيساوي ناقص واحد. عندنا او خص تكون واحده صحيحه. انا اون سي كو السينيس ديال بي كيساوي واحد، صحيحه فغي. دونك بي اي فغي. فغي علاش؟ لان عندنا او وعندنا وحده صحيحه ميم ان هذه خاطئه. دابا غنمشيو للحاله الثالثه اللي هي لامبليكاسيون، اللي هي مهمه بزاف. بي امبليكي حتى هي عندنا نديرو الجدول الحقيقي ديالها في الاول. عندنا بي وهكي بي امبليكي. اذا تقدر تكون بجوج صحاح ولا بجوج خاطئين، ولا الاولى صحيحه والثانيه خاطئه، ولا الاولى خاطئه والثانيه صحيحه. بي امبليكي دائما صحيحه الا في حاله واحده، الا كانت بي فغي وكي خاطئه. الا كانت بي هي الاولى صحيحه والثانيه خاطئه. اما الا كانت الاولى خاطئه فالعباره صحيحه. هاهي فو اذا العباره صحيحه. اذا كانت الاولى خاطئه العباره صحيحه. اذا كانوا جوج صحاح العباره صحيحه. اذا ناخذوها ببساطه، تكون العباره دائما صحيحه الا في حاله واحده، اذا كانت بي فغي وكي فو. اذا كانت الاولى صحيحه الثانيه خاطئه. اكزومبل ها هو نصغروا باش يبان لينا. عندنا زيرو ابارتيان ان امبليك زد انكلي ان، ياك؟
زيرو كينتمي ان صحيحه، ولكن زيد راه مجموعه زيد راه اكبر من مجموعه ان، اذا هذه خاطئه. اذا كانت الاولى صحيحه والثانيه خطا، اذا العباره خاطئه. علاش؟ لان هذه الحاله ديال الخطا ديال امبليكاسيون، تكون الاولى صحيحه والثانيه خاطئه. شوفوا هذه بي كتساوي 22 على 7 امبليك بي مربع اصغر من 10. اصلا بي ما كتساويش 22 على 7، اذا العباره خاطئه، بالتالي العباره كلها صحيحه. اذا كانت الاولى خاطئه تكون العباره صحيحه. غنرجعوا للجدول. ها انت حاله وحده تكون خاطئه، اذا كانت الاولى صحيحه والثانيه خاطئه. اما كانت الاولى خاطئه صافي العباره صحيحه. كانت الاولى خاطئه العباره صحيحه رغم ان الثانيه صحيحه، والعباره خاطئه اذا العباره كلها صحيحه، الاخرى ما الثانيه خاطئه. بمعنى فوقاش تكون خاطئه؟ اذا كانت الاولى صحيحه الثانيه خاطئه. نمشيو للعباره الثالثه. عندنا جذر 3 اكبر من 3 على 2، وجذر 3 اكبر من 1. هذه بصح لان هذه 3 كتساوي 1 تقريبا 7، وهذه 1.5. هذه صحيحه، هذه حتى هذه صحيحه. جذر 3 اكبر من 1، اذا الاولى صحيحه والثانيه صحيحه، فالعباره صحيحه. عندنا هنايا جذر 3 زائد جذر 2 صار من 5، وعندنا هذه خاطئه. هذه العباره هذه حنا اللي كنعرفوا وتنرجع نتاكدوا منها بالكالكيل. هذه عطينا 1.7، وهذه عطينا 1.4، عطينا 3 فاصله، وهذه عطينا 2 فاصله. وعاد حنا كنعرفوا ان جذر 5 هو المجموع ديال هادو. هذا تكون صغر من جذر ا زائد جذر بي. هنا جذر ا زائد بي اصغر من او تساوي جذر ا زائد جذر بي، هذا هو المجموع ديالهم. هنا هذه خاطئه، ميم هذه خاطئه. ليسونسيال هو ان هذه العباره خاطئه، اذا فالعباره كلها صحيحه. اذا كان الاول خاطئ تكون العباره صحيحه. جوج كتساوي جذر 2 أس 2 صحيحه هذه، ولكن بي لن تنتمي للكيس هي صحيحه، اذا هذه عباره صحيحه. غنشوفوا دابا بي واحد اي فوس. علاش؟ لان زيرو ابارتي ان فغي يزيد انكلو ان اي فوس. هذه زيد ماشي ضمن ان، بلا ان اللي ضمن زيد. عندنا الثانيه بي جوج فري. علاش؟ لان بي كتساوي 22 على 7 راه خاطئه. اظن كان الاولى خطا، اذا فالعباره كلها صحيحه. هذه الا كانت صحيحه خص تكون هذه صحيحه، اذا تكون صحيحه. هذه خاطئه، اذا العباره صحيحه. هذه الاولى صحيحه والثانيه صحيحه، اذا العباره صحيحه. دابا غنمشيو ان شاء الله ليكيفالونس، التكافؤ. تا هو عنده الطابلو، ها هو الرمز ديالو. فوقاش تكون صحيحه؟ الا كان بجوجهم صحاح او بجوجهم خطا. تكافؤ، الصحيح يكافئ الصحيح والخطا يكافئ الخطا. دابا ان شاء الله غنشوفوا لي تيب دو ريزونمون. كاين ريزونمون باغ لو كونتر اوبوزي، و ريزونمون باغ دي زيكيفالونس سكسيسيف، يعني متكافئات متتابعه، و ريزونمون باغ دي جونكسيون دي كا، يعني فصل الحالات، و ريزونمون باغ كونتر اكزومبل مثال مضاد، و ريزونمون باغ ابسورد يعني برهان بالخلف، وثم ريزونمون باغ ريكورونس. هذا نحتاجو حتى في لي سويت. اذا عندنا هذوما 6 الحال خصنا نعرفهم ضروري، 6 لي تيب دو ريزونمون. نبداو بالاولانيه، ها هي ريزونمون باغ كونتر اوبوزي، استدلال مضاد للعكس. اش يقول لنا استدلال مضاد للعكس؟ يعني عطونا هما ما يكون اكس ينتمي ل ار بلس اكس يخالف ديفيرون 4 امبليك راسين اكس موان 1 ديفيرون اكس سير 4. اذا غنديرو كونتر اوبوزي، غناخدو النفي ديال هذا نحطوه هو الاول. ها النفي ديال هذا هذا امبليك هذا. شنو كيكافئ لنا؟ النفي ديال هذا اللي هو يساوي امبليك النفي ديال هذا. ها هي عندهم غنديرو النفي ديال جذر اكس ناقص 1 يخالف اكس على 4. النفي ديالها هي جذر اكس ناقص 1 يساوي اكس على 4 امبليك كوا اكس يساوي 4. اكس يساوي 4 هي النفي ديال. كنبداو بالنفي ديال الاخرانيه. هذا هو، ها هو كانت هنا يخالف تولي يساوي امبليك. شنو عندنا هنا؟ اكس يخالف غتولي اكس يساوي. وننطلقوا شنو هو الامبليكاسيون؟ ننطلقوا من هذا ونوصلوا لهذا، ننطلقوا من هذا ونوصلوا لهذا. هاي لاحظوا جذر اكس ناقص 1 تساوي اكس على 4. اول حاجه نضرب كلشي في 4، نحيد هذا الكسر، نضرب هنا في 4. ها نضرب في 4 تولي جذر اكس ناقص 1، وهنا تبقى لنا اكس. من موراها نديو هادو ليها. شنو تولي لنا هنا؟ ناقص 4 جذر اكس. 4 في ناقص 1 ناقص 4 جيبها تولي زائد 4، تولي بحال هكا. هذه 4 في جذر اكس ها هي جبناها لهنا تولي ناقص، و4 في ناقص 1 ناقص 4 جبناها لهنا تولي زائد. وهذه راه ايدونتيتي روماركابل اللي هي جذر اكس ناقص 2 تو كاري تيكال 0. حيد المربع مع 0، دونك جذر اكس تساوي لنا 2، رفع المربع اكس تساوي 4. اذا لقينا اكس تساوي لنا 4، دونك هذاك الاستلزام مضاد للعكس صحيح. ما يكون اكس ينتمي ل زائد اكس ديفيرون 4 امبليك، هذه هي
جذر x moins 1 est différent à x sur 4. هذا الاستلزام مضاد للعكس raisonnement par la contre-opposée. دابا هنا عندنا raisonnement ديال l'équivalence successive متتابعة، يعني التكافؤات متتابعة. montrer que مهما يكون x ينتمي ل 1 بلس لانفيني أن جذر x ناقص 1 على x أصغر من أو تساوي 1 على 2. شنو هي الاستدلالات المتكافئة؟ ننطلقوا من هذه ونلحقوا لشي نتيجة تكون لوجيك منطقية. ننطلقوا من هذه. أول حاجة هذا رأي بوزيتيف ياك، وهذا بوزيتيف واخا كيل كو سوا اكس ابارتي ال ار اون جذر اكس ناقص 1 اكس هذه بوزيتيف. إذا نرفعوا المربع لهذه ونرفعوا المربع لهذه. شنو عطينا هنايا؟ هاي اكس رفع المربع عيطيها الجذر ياك اكس ناقص 1 ما باناش مزيان، هنا اكس او كاري وهنا تولي 1 على 4. من موراها غنضربوا كلشي في 4 اكس او كاري، نضربوا هادشي اكس نضربوا هنا في 4 اكس او كاري هنا في 4 اكس او كاري، هادشي 4 مع 4 تبقى اكس او كاري، وهنا ما غنضربوا في 4 ها هي واكس او كاري ضربنا تختزلنا مع المقام، ضربنا هنا في 4 اكس او كاري بحال حيدنا المقام. شنو عندنا المقام هنا 4، شنو عندنا المقام هنا اكس او كاري، ضربنا كلشي ضربنا هنا في 4 اكس او كاري وهنا في 4 اكس او كاري، من غنضربوا هنا في 4 اكس او كاري هادشي 4 مع 4 تبقى اكس او كاري، من غنضربوا هنا في 4 اكس او كاري هادشي اكس او كاري مع اكس كاري تبقى 4 في اكس ناقص 1 ونشرو 4 في اكس و4 في ناقص 1 اصغر من او تساوي اكس مربع. جيبوا هادو لهنا شنو غتولي لنا؟ ها اكس او كاري تولي ناقص 4 اكس جيب هادي هنا زائد 4، وهادي راه ايدونتيتي روماركابل اللي هي اكس موان 2 تو او كاري اكبر من او تساوي صفر. اذا هذه صحيحه هذه، بما ان هاد كوم ليكسبرسيون ديال اكس موان 2 هذه لوجيك اي فري، دونك حتى هذه راها صحيحه. وفي الاخر نكتبوا مهما يكون اكس ينتمي لواحد بلس لانفيني، اذا العباره صحيحه لان انطلقنا منها وصلنا لواحد النتيجه اللي هي منطقيه اكس ناقص 2 كون يساوي صفر. هذا هو كيسمى الاستدلال طبعا بالتكافؤات المتتابعه. هنا ريزونمون باغ كونتر اكزومبل، مثال نديروها مثال مضاد سهله هذه. مونطخي كو كيل كو سوا اكس ابارتي ال ار نجمه، مثال اكس زائد 1 لا اكس اكبر من او يساوي 2 اي فوس، بينوا هذه عباره خطا. شنو عطاونا هنا؟ اكس ينتمي ل ار بلس ار ايطوال، يقول عطينا اكس ناقص 1 مثلا، ناقص 1 زائد 1 ناقص 1، عطينا اكس يساوي ناقص 1. شحال عطينا هذه؟ ناقص 2. واش ناقص 2 كبر من 2؟ اذا خطا. خلينا ناخذوا على مثال، هذه مثال مضاد كنقلبوا على شي مثال الذي لا يحقق. on prend x est égal à moins 1 moins 1 appartient à r étoile. alors ناقص 1 زائد 1 ناقص 1 شحال كتساوي لنا هذه؟ ناقص 2 ناقص 2 اكبر من او تساوي 2. اذا هذه اي فوس، حيت مهما يكون يعني جميع العدد تحقق. حنا خدينا مثال مضاد. وحده اخرى اف اي ديفيني سيغ ار بحيث اف اكس تساوي شوفوا معايا مزيان 2 اكس مربع ناقص اكس زائد 3، هي هذه ان فونكسيون. قال لك مونطري كو اف ني با بير و ني با امبير، ما هي بير ماشي هي بير. الا عقلتوا على ديال بير خصنا نحسبوا اف لي ناقص اكس يساوي لنا اف لي اكس، و امبير اف لي ناقص اكس يساوي لنا ناقص اف لي اكس مع الشرط الاولاني ديال اكس كينتمي لمجموعه التعريف وناقص اكس. المهم نديروا على مثال، قلنا نحسبوا اف لي واحد، تعوض هنا في الداله بواحد، 2 في 1 ناقص 1 زائد 3 عطاتنا 4، وحسبنا اف لي ناقص 1 المقابل ديالو ناقص 1 مربع هي 1 في 2 هي 2 ناقص 1 هي 1 3 هي 6. ها تحسبوا اف لي ناقص 1 ساهل هي 6. لاحظوا معايا مزيان، واش اف لي ناقص 1 كيساوي اف لي 1؟ الاخر 6 هذا 6 وهنا 4. واش اف لي ناقص 1 كيساوي اف لي 1؟ لا ما كيساويش. وهذا هو العلاقه ديال البير، دونك ني با اف ني با بير ماشي زوجيه. واش اف لي ناقص 1 اللي هو 6 كيساوي ناقص اف لي 1 مقابل ديال هذا؟ لا، اذا ني با امبير ليست بفرديه. هذا استعملنا بمثال. مثال ها هي كونتر اكزومبل باغ كونتر اكزومبل، مثال المضاد. دابا ريزونمون باغ ديسجونكسيون ديكا، يعني الحالات فصل الحالات. هنا قال لنا مونطري كو كيل كو سوا اكس ابارتيان لار جذر المربع ديال اكس مربع زائد 1 زائد اكس اكبر قطعا من 0. قال لك مهما يكون اكس ينتمي لار جميع الاعداد تحققها. هنا قلنا نديرو هاد فصل الحالات. لاحظوا معايا جذر اكس مربع زائد 1 بوزيتيف، في عندنا المشكل هنا في هاد اكس لا كان موجب ولا كان سالب. سي اكس اي بوزيتيف اكبر من يساوي صفر، دونك بوزيتيف زائد بوزيتيف هي سهله هذه. الحاله الثانيه بعد ما فصل الحالات سي اكس سالب
الا كان اكس سالب نديرو من الاحسن نديرو هنايا اكس اصغر قطعا، حنا درنا نكبرو يساوي اصغر قطعا. شنو عندنا؟ جذر اكس مربع زائد واحد زائد اكس، هذا بوزيتيف وهذا نيجاتيف. اذا ميمكنش نحدد واش بوزيتيف ولا نيجاتيف هاد لاصوم هادي، غنضطر ندير المرافق. علاش؟ لان عندي جذر مربع، جذر مربع فرض عليه ندير المرافق. المرافق ديال الزائد هو الناقص. ها هي عندنا جذر اكس مربع زائد واحد زائد اكس عامل جذر اكس مربع زائد واحد ناقص اكس. المرافق ديالها هو جذر اكس مربع زائد واحد ناقص اكس. ا زائد بي في ا ناقص بي هي ا او كاري غيطير جذر اكس مربع زائد واحد ناقص بي او كاري غيمشي لنا اكس او كاري مع اكس او كاري، تبقى لنا واحد على جذر اكس مربع زائد واحد ناقص اكس. فوالا عندنا اكس كي داير، عندنا جذر اكس مربع زائد موجب، هذه معروفه. عندنا اكس كي داير حنايا في الحاله هذه اللي كنناقشوها، هي اكس سالب. دونك مع هذا الناقص هذا كيولي موجب، هي ناقص اكس موجبه كار ان اكس سالب. اذا هذا موجب زائد موجب موجبه، وبالتالي موجبه. ناقشناها، لاحظ معي مزيان، في الحاله هذه ولقيناها موجبه، ها هي، وناقشناها في هذه الحاله هذه ولقيناها كذلك موجبه، ها هي. دونك كيلكو سوا اكس ابارتيال ار، جذر اكس مربع زائد واحد زائد اكس اي ستريكتومون بوزيتيف. علاش؟ ناقشناها في الحالتين. نشوفوا شي مثال